كل مرة تعملي الجلاش باللحمة المفرومة تعمليه بنفس الطريقة التقليدية. طب احنا النهاردة هنعمله بطريقة جديدة لذيذة هتديله نكهة مميزة جدا وطعم أحلى بكتير قوي من الطريقة التقليدية. هنجيب قطعة زبدة قد معلقتين زبدة كده، أو معلقتين صغيرين أو معلقة ونص كبار، ونحط ربع كوباية سمنة بلدي على الزبدة ونسيحهم في الميكروويف، ونحط عليهم شوية كريمة أو زبادي، كريمة أو زبادي، ونقلبهم مع بعض لحد ما يبقوا قوام ناعم كده وكريمي خفيف قوي قوي. هنجهز الصينية نمسحها بنفس المكونات الكريمية اللذيذة اللي احنا عملناها دي، ونكون مجهزين الجلاش جنبنا مطلعينه من التلاجة ويكون فاكك عشان يبقى سهل جدا. وبعد ما يفك احنا المفروض بنغطيه بفوطة ولا حاجة عشان ما ينشفش. ده طبعا ايه اطرافه نشفت شوية، فانا هشيل الاطراف دي الاخر. انا بحط كده كل رقة وبينها الطبقة الكريمية اللذيذة دي بتديله طراوة من جوه، مبقاش ملزق في بعضيه. ولو زودت السمنه اكتر، يعني لو خليت المكونات دي كلها سمنه او زبده، هيبقى يعني دسم قوي ومش هنعرف ناكله. فانا حطيت عليه المكونات دي بتديله طعامه ولذاذه كده. الكريمه او الزبادي بيديله طعم جميل جدا. ممكن نحط الكريمه والزبادي مع بعض معلقتين ومعلقتين ونقلب كل المكونات دي، مش هتخيلوا طعمها لذيذ ازاي. هنحط الرقات. انا حطيت نص العلبه من تحت والنص التاني من فوق، وكنت مجهزة اللحمة المفرومة معصجاها. مش بحط عليها صلصة طبعا، لأن الجلاش باللحمة المفرومة بيتحطش صلصة على اللحمة المفرومة. أنا كده هحط اهو بقية الجلاش، والجزء المشرشب اللي في الحروف ده هقصه الآخر لأنه ناشف تقريبا وهيضايقني وأنا بخلص الصينية، فأنا هشيله الآخر. هنزل باللحمة المفرومة اللي أنا معصجاها وحط لها طبعا التوابل، الملح والفلفل وجوز الطيب. لو انتوا بتحبوا بهارات اكتر حطوا، بس انا ما بحبش احط بهارات كتير عشان ما تبوظش طعم الجلاش. هحط نص الكميه من فوق. طبعا هو يعني انا مش عارفه هو ملزق ليه في بعضيه، مع ان النوعيه ممتازه اللي انا جايباها، بس طبعا بفكه بالعافيه، بس الحمد لله ما تقطعش. هحط نص الكميه زي ما انتوا شايفين كده فوق. وكنت مجهزه عندي شايفه السكينه اللي انا بقطع بيها دي بتاعه البيتزا، شلت الحروف الناشفه دي كلها وسبت الصينيه متسويه كده وشكلها نظيف. هجيب سكينه بقى وانا اقطعها كده مربعات زي ما انتوا شايفين، واكون مجهزه المكون اللي انا هحطه على الوش. ده اللي بيديها طراوه اكتر وطعم لذيذ جدا جدا. كوبايه لبن وعليها ملح وفلفل وبيضه، ممكن نحط بيضتين، وافتح كده بين الفتحات كده بالمعلقه عشان السائل ده يتخلل الجلاش ويبقى داخل كده بين الرقات ويديله طراوه وطعم لذيذ جدا جدا. شايفين الجمال لما دخل الفرن عالي وبقى في منتهى الجمال. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك كتير كتير وكومنتات كتير عشان اعرف رايكم في اكلاتي وحلوياتي. والف هنا عليكم مع احلى جلاش في الدنيا بنكهه مبتكره ولذيذه. الف هنا.